يا حبيبتي يا بيبي، مشكورة لا خلا ولا عدم. بيبي سامحين. بسم الله الرحمن الرحيم. قاعد يطق مطر. تخليت عن خفت من ربع الديوانية. شو يقولون؟ شو يحجون فيه؟ خايفة تروح مثل ما راحت أمي الله يرحمها. زين حبيبتي. لا الله عليك ولا على غيرك. الله انك ترزقني. يمكن يما اللي صار لها دقات والناس قامت تخاف منها. وعد امي عنا. انا ام تركها لنا خلاني ما اثق باحد. مسكينه البنت ودها تشوف كبر امها. ما اقدر. لا تسوي سوالف مع المسكين. ماما عوده ماما عوده. مو معناته اني ما لقيت البنت يعني شكي فيك طلع غلط. انا احس لو انه تروح مستشفى الميانين وايد احسن. ايش هالحكي يما؟ انت عمي ضاري القوي ابو العضلات. وسع بطون. ونعم الجيران والله. وبيبي فقيره ومسكينه بروحه، وانتم ان شاء الله اهلها واكثر. وقول قوم يا حرام يا حقير وخر. قوم يعلك الكسر ان شاء الله يعلك الكسر. انت زينه البنات، انت ورده الفريق، انت حلوه البنات. الله اكبر عليك. حسبي الله على ابليسك يا بلبل. بلبل للمأكولات الكويتي. قم لايقين على بعض. صدقت يا خيتي. مالت عليك. نعم اقول بسم الله عليك. طبعا هذا جارنا بلبل، قصه من قصه هو وزوجته. الله يحفظكم حبيب. انت ما راح ترتاحين لما اصير عانس مثلك. بنتك حتى العطر التحسف تحطه. بلبل السلام عليكم يا جماعه. التوصيل السري. هذي وريني انه معجب فيني حتى لو رديته صح ولا لا؟ نوال ما تناسبك، مو نفس شخصيتك يا اخي، اكبر منك. بنسوي لكم مسرحيه سيلس. ليش غمضت عيني؟ بنتين هم بناتي واحبهم مثل عيوني. بنتي واخاف عليها، مو مستعده اخسر بنتي. روح انت تبرع لها، واذا امها كانت